اذا جيتو véhiculés. ومن بعد منا يبدا ال marché، كاين دوزان تاع الفراش، كاين même الحوايج، mais انا نحب côté تاع الماعن. شوفوا الفلاد، les tapis تاع الدار، تاع ال salle de bain، تاع les chambres. En même temps, tu as dit, on a des olive. حانوت عنده بلاد تاع les couvre-lits. شوفوا، واو، شوفوا هادو لي يجوا ب les couettes. كاين كل خير. Sortie de bain كاين هكذا pour couple تاع المراة والراجل، ولا هكذا تحبوا تشرو هادو فيهم سربيته كبيره، سربيته صغيره و sortie de bain. هذاك فيه les couleurs. شوفوا les motifs اللي كاين كاين. موديل واحد اخرين، هذا بال blanc. هكذا en blanc. كاين سرابت، تحبوا تشرو par pièce ولا هكذا pack. شوفوا هادو pack تاع ثلاثة، la qualité تاعهم بزاف شابة. جايين هادوك سرابت doublés. شوفوا تحبوا تشرو هكذا par pièce. خاصيني ما كبار ما صغار، والوان ماشي فاتحه، الوان foncés. شوفوا هذا موديل تاع serviette هكذا تاع ال visage. ديت هاد les trois couleurs، كاين اللي جو مطروزين وكاين اللي جاي فيهم هاد ال motif. انا عجبوني هادو. وفي le même زعما motif تاع السربيته اللي ديت، كاين هكذا sortie de bain اللي يجو هكذا glacé، عندها سربيته كبيرة تاعها وعندها سربيته صغيره. Les couleurs اللي نحبهم كاين من dimension الصغيرة حتى الكبيره. شوفوا شوفوا. عجبوني، جايين هكذا يرفدو quantité صغيرة زعما تاع la mousse au chocolat، تاع هذيك la mousse تاع الجوزيه. شحال عجبوني هادو. شحال شباب البقراج يهبلو. كاين هكذا صغيرة يهبلو. Les boîtes les épices كاين كاع les dimensions. شوفوا même هادو الكبار، كاين même يجوا بالمغارف تاعهم. نيوة تاع الحطب ديت هادي، mais كاين، شوفوا كاين هادي صغيرة، moyenne، الكبيره. كاين هكذا اللي جايين موردين، كاين اللي جايين هكذا مستطيل فيهم اليدين، وهادو اللي يجوا بلا يدين. شوف شدي هادي تاع الباكو تاع pâtisserie، كاين dimension هكذا صغيرة هكذا moyenne، وهادي كبيرة فيها هادو. دابا عجبوني هادو جايين lisses، mais كاين بزاف شوف. même هادو شابين. شوف الكيسان تاع لاتاي، كاين هاد les trois modèles. هذا le dernier اللي دخل، هذا هو اللي ديتو. نشوفوا les modèles اللي كانوا جايين ثقال. حانوت راهو داير واحد les soldes. شوفوا ديت هاد les boîtes هادو جايين تاع زجاج، 3 ب60,000. عجبوني. سنيوات كاين كاع les modèles، كاين في ال doré، كاين في الحطب، كاين في ال transparent. هاد الصفايات جايين en inox، كاين les couleurs، انا ديتهم في ال noir، كبيرة moyenne وصغيره في الحطب. شابين هادو، ديروهم في مفاطر الصباح، ديروا فيهم الزيتون، طوماطيش هكذا صغيورين. كاين في المدور، كاين في ال boîte. ديت هادو، ديت ثلاثة قد قد، ما حبيتش، mais هما كاين الكبيرة تاعهم، كاين moyenne، كاين اللي تحتها، وكاين صغيرة كاع. كاين اللي جاي الزجاج تاعهم صفر، كاين اللي يجوا بالمغرفه، كاين اللي يجوا هادو الموديل، كاين اللي يجوا carré. هذا فيه 350 واط، كاين هذا فيه 500. Je pense ندير هذا parce que حبيت حاجة في البوردو. الباصه تاع الكاطو، كاين هاد ال style اللي جايين محجرين. شوفوا كاين هادو اللي جايين هكذا مخططين. عجبوني بزاف شابين، دايرينهم 20,000 الكاس، وكي تدوستي يحسبوهم لكم 110,000. الكيسان تلفت. شوفوا كنت حابة هاد ال modèle parce que عندي déjà كومونديتهم من Shein transparent، mais قال لي خلاصولو. Imaginez 96,000، ما صبتوش، mais كاين بزاف choix. هنا les accessoires تاع les rangements تاع، شوفوا هذه تاع ال coin تاع طباسه، هذه تاع الخطيوات، تاع المقالي، تاع هكذا حاجة كبيرة. كاين تاع les capsules تاع القهوه، هذه تاع الكيسان. عجبتني ال qualité تاعهم. شوفوا، تعلقوه في l'étagère، تعلقوا فيه الكيسان تاعكم، وكاينين هادو الكيسان اللي فيهم الطالون. لقيت لكم la page تاعهم، اسمهم Diamant Ménage DZ. هذا عنده شوف السوايع، كاع les modèles تاع السوايع. شابين هادو، بزاف شابين. هذه الكبيرة 500 وهادو الصغار 350. شوفوا، كاين في ال rose gold، كاين في ال gold. صح، وشنو الارقام هادوك الرومانيه؟ شارجاو شويه. ماما دات محاجب، رزقي دا frites omelette، وانا ديت poulet mariné. رانا ناكلو على الطريق. كاش حاجة نكرهها في حياتي هي البنات كيما هاد les nappes، نكرههم نكرههم. شوفوا، عنده كاع les modèles. بقطع خبز تاع هكذا حاجة صغيره. كاين هذا في الصغير، كاين هذا اللي شوية فوقه. عجبتني كاع la qualité تاعهم. لكم هاد la boutique ماعنو شحال شابين. عنده هكذا تاع style تاع كلشي فين. شوفوا، هادي تاع les plantes. Salle de bain. شوفوا، عنده même les paniers الكبار. شوفوا، عندك هادو تاع تحطوا فيها حوايج زعما مسخين. ماعنو شابين. بزاف ماعنو شابين. دوك ندبر لكم la page تاعو. شوف لكم كاع واش شريت البنات، mais والله عنده حاجات بزاف شابين. شوفوا les tapis، les paniers، وهاي لك la page تاعو. من نتبع ماما خلاص، دراهمي حطهم كاع هنايا. شوفوا، قالت لي هذا تحطيه في الوسط تاع la table، يعني شباب. هو كون تبعك خلاص كمل كاع دراهمي. راكم ديت poubelle dressing، بعد نوريها لكم، جاية transparente، بزاف شابه. Même هادو تاع تواليت. شوفوا les rangements تاع salle de bain. والميزان الا ما مشاش ولا نجيبو ولا. Papier، عجبتني هذه parce que جاية الخامة تاع الصح، جاية ثقيله. لقيت تاني هاد الموديل، لقيت هادي style هكا تاع بكري. عجبتني هادي. شو زعما كديروا dessert وتخلوه حتى يبرد يشد روحو، هادي تجيب الغلق تاعها. كاين في الكبيرة وكاين في الصغيره. وديت ثاني هادو صغيرين تاع ال dessert، ومن بعد نوريكم كيفاش ديت. شوفوا شحال شادين هاد les sets de table، magnifiques، بزاف شابين. كاين هكذا، هذا في ال chargé تاعو. شابين. شوفوا ما شاء الله الزرابه، كاع les dimensions وكاع les couleurs. واش شابين هاد les jetés، قماشهم بزاف شباب. جايك شغل هذاك البروكار اسمه. دايرينهم en promo 120 100,000، وهادو تاع 2 متر 120.